بس خل ارجع من السفر وانا اخطبك. ولك كافي كافي حبيبتي، تعالي خرجي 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 من ال game خرجي. ايش تسوي لي؟ شنو اللي سويته؟ غير جاي اقول لك انتظريني. والله خيي لا لازم تكسر أكيد. قلب خطيه. كافي تجي تسوي المشكلة تعرق حرق. غيره وعلي. هسه ما عندي يعني غيره انا، إيش انت تسوي؟ انت ارسم حلقك، ما اريد الغيرة مالتك تطلع هنا. فهمني محمد. بابا كافي كافي سكتي، هسه غير واحد جاي يلعب. محمد. هلا والله احباب، شلونكم؟ اتمنى تكونوا بخير. رجعت لكم بمقطع جديد. اليوم كنت صافن قلت شراسة انت عندك تقريبا نص مليون متابع، وظيفتك هي اسعادهم وصنع محتوى حلو لهم، لكن بنفس الوقت لازم تقدم نصيحة. مقطع اليوم هو عبارة عن مشهد تمثيلي ويا ناس عشوائيين، الله شاهد لا نعرفهم ولا شيء. حبينا نسوي هذا المشهد نوصل منه رسالة بسيطة لبعض الشباب او لاغلب الشباب، تقريبا 90% او 92% من الشباب سواء كان ولد او بنيه عندهم هاي الظاهرة اللي هي ظاهره الحب. فولد يحب بنيه، البنية تتعلق به، تالي ما تالي هو يضحك عليها، البنية تنكسر. اكو بنات دمرت حياتها، اكو بنات رادت تنتحر، اكو بنات هواي صار بها كلش هواي تفاصيل بسبب هاي المواضيع. فحبينا نوصل رسالة بسيطة، اتمنى تقبلونها برحابه صدر، واتمنى يكون فد شيء مفيد لكم بغض النظر عن المقطع. اتمنى يكون توصل الرسالة للناس اللي تفهمها. احب اوضح على شغله بسيطة بداية المقدمة، كملت شهادة الجنسية، الجوازات حاليا معزله، عندهم ترميم، الاسبوع الجاي او 10 ايام ورا العيد تقريبا يفتحون واكمل الجواز. شامات منور. اعتذر اذا بهاي الاسبوع او ال10 ايام الجاية راح اضغط عليكم شوية باعلانات، لان اريد اجمع اكبر قدر ممكن على مود السفر، فتحملوني هاي الفترة. اعتذر اذا المقدمة كذلك صارت طويلة بنهاية المقدمة. اتمنى تستمتعون بالشيء البسيط اللي جاي اقدمه وتاخذون عبره من يمه. مشاهده ممتعة. كثرة الأصدقاء باللعبة هم يسببون lag. والله عليكم. ما ادري. عليكم والله. السلام ورحمة الله. يقولون يسببون lag. حبيبتي تسمعيني؟ هي سمعك، تسمعني؟ إيه. اسمعك يا قلبي. هسه أنا عندي 250 صديق أمسحهم كلهم أمسحهم كلهم. مسحهم كلهم. اي وال lag يروح من يمي لأن دمرنا والله. والله ما ادري يا اخوي ليش اكذب عليك. اقول لك حبيبي. هاي روح. على مود السالفة اللي أراسلك عليها ودائما تقول لي باكر وباكر وتأجلها، يعني والله أنا هم تعبت. يابا ترى ما متوازي هسه، ما مستعجلين ترى. محمد يعني هسه أنت تحبني؟ مريم ترى نازلين ويا squad عشوائي يعني. محمد عوفك ال squad، اللي يحب ما يهمه squad مو squad. بابا هاي شديد. هاي السوالف. هاي في بس هاي خصوصية، هاي لا تحكيها هنا. يلا. مريم عيني أني دا أحكي وياه، هو مو على أساس رجلي المستقبلي، هو يعرف بابا يتصرف شبيس. ويحكي. ترى نازلين ويا العالم يعني، الموضوع تقدرين تخلينا بعدين نسولف فيه. لا ما يصير بعدين، دائما أجله ودائما تقول لي باكر وتقول لي عقبك، ها، وبس من ننزل game لو شيء تتهرب مني ما ادري شنو. احس غير خليك الموضوع. جدي غير جدي. الموضوع، خلينا انت تحبني لو ما نتونس بعدين. تحبني. بابا غير لا لا انت الموضوع. تحبني لو ما يا تحبني. بشر انت هسه صار لك سنتين ونص وياي، okay؟ بس انا أنا مو شو لعبه، okay؟ بس انا قايل لسه بش بيش انقلبتي انشلبتي. هاي الموضوع مالتك يوميا ينعاد، يوميا عركة لازم، يوميا لازم مشكلة. جاي لا اقول لك بس نازلين ويا انا ناس مليت عشوائي. مليت. بابا من العالم كافي مليت هسه صمي يعني. حلقك سكتي منا امة محمد كافي سكتي، خلينا نلعب game، خلينا نتونس. محمد انت تحبني لو ما تحبني، انا هاي امور اللعبة ما تهمني، انا نزلت اللعبة على مودك، كنا دائما نلعب، يعني شنو تقشمر علي انت؟ ها؟ ولا يا تقشمر بشر. علي؟ يا بشر شبيك الخاطر الكعبة خاطر الله كافي سد يعني انت الموضوع. تحبني لو ما تحبني. كافي يا فهمني، بشر فهمني هسه يلا. يا الكعبة مو وقت بكي هسه كافي. يعني كافي بابا. يعني هي هاي غيرتك ها؟ مريم من العالم لا تخبليني، راح لساني راح يقوم يحكي غير حكي. من العالم كافي سكتي سد الموضوع. لا عيني خلينا نتفاهم هسه. وين نتفاهم؟ الخاطر الكعبة نازلين بال game جاي نلعب. خلينا نتفاهم ما يخالف، خلينا نتفاهم. ما فهمني انت تحبني لو ما تحبني، فهمني احبك قول لي قول لي ورب الكعبة بس خل ارجع من السفر وانا اخطبك فهمك. والله العلي العظيم. مو بس كنت بالعراق قلت لي اجي واتزوجك واخطبك، وين يلا وينك؟ يعني انت مو انتظرتك. تعرفين لا الظروف، انت مو سنة، تدرين. لا سنتين، باعي بابا. سنتين ونص، سنتين ونص، okay؟ أنت يعني أقرب. انا دقوا بابنا 1000 واحد، 1000 واحد ورفضتهم كلهم على مودك. تاليتها انت هسه تدق بي الناقصة يعني شنو يعني؟ شنو قايل فهمني؟ لك، قايل لك ما اخذك مريم. مريم، يعني ما ادري ما ادري ما ادري، انت متقلب الاراء، ما ادري ما ادري. متقلب أنا الاراء هم غير من وراء مشاكلك انت. انت مو اكو محمد يوم من اللي الايام أعرفه. احنا أنت قعدنا من الصباحيات وما تعاركنا. اكو يوم قلي لي. غير صوتك. صوتي اني؟ اخطبني وفضها. لا حول ولا قوة الا بالله. يعني انت تهون عليك تنزل دمعتي، تهون يعني؟ بابا حبيبتي كافي، سد الموضوع بعدين نسولف. ما باقي لنا شيء على زين الكونكر. حبيبي، ما خلينا يخالف، نتونس نسد الموضوع. حبيبتي حبيبي وناخذ زين. الاطار زين شو وقت تخطبني؟ إيه، بس يعني خل ارجع. تفرحني هسه بس خل قولي. ارجع، خل ارجع، الله كريم. خل ايش أرجع. وقت ترجع؟ ايش وقت ترجع؟ الله فهمني كريم، حتى ما أدري، أعرف. خل اشوف تعبت. شغل شلون يصير. محمد، يعني شغلك اهم مني؟ فهمني، شغلك اهم مني؟ لا عاد الشغل والله اهم حرام من عليك والله. مريم كافي، بابا حبيبتي كافي، بابا كافي كافي بدون بك. يعني انت ما تهون علي. قلت كافي. حرام عليك. كافي حبيبتي، تعال خرجي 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 من ال game، خرجي خرجي من ال game، تعال تعال تعال. مريومة تسمعيني؟ والله خيي لا أسمعك. تكسر قلب خطيه. يا قلب انا كاسر قلبها، غير ارجع من السفر يا صديقي، انت ما تعرف، فرجاء لا تتدخل بالموضوع، لا تحشر روحك بشيء ما يخص. لا خليه يتدخل. كافي. لان انت زودتها بما فيه الكفايه يعني. وشنو زودتها انا بما فيه انتظرتك الكفاية؟ قبلك 2.5، 2.5. اي واذا 2.5 لا يتحمل الخير من الله. طلبني ورفضت. الف واحد طلبك غير إيه، اليزابيث يعني حضرت يعني جنابك. شنو؟ الف واحد طلبك. كافي مريم كافي، ترى صار الموضوع ترى زايد على حده. اسمعني، جاي نلعب ترى هي تقييم، مو جاي نلعب بالجمال، استغفر الله. okay؟ كافي صم حلقك، كافي سكتي. جاي نلعب يعني التقييم تقييم اهم مني. يا قاعد بشر. أشوفك بموضوع استغفر جدي. الله يا انا الكعبة، موضوع جدي هو نفس الموضوع اللي صار لي 2.5 تلحين عليه، تعال اخطبني وتعال اخطبني وتعال اخطبني. هسه كافي، غير اقول لك كافي. شنو؟ تلعب علي انت؟ فهمني، تلعب علي؟ كافي راح استغفر. فهمني. بابا كافي. والله حرام عليك والله. سد المايك مالتك بعد، لا تحكين ولا كلمة. نفس اللعبان، نفس يوميا ينعاد، نفس استغفر الله يوميا ينعاد. ما اسد المايك. سد المايك مالتك قلت لك، وصمي ما حلقك. اسد قلت لك. سد المايك. اريد احكي وياك. احكي لا، ايش لا تردين تسد. بعدين، مو هنا. لا، من لا. العالم، من العالم، لا تخل فهمني. من لا، العالم. من العالم هم عراقيين يتفهمون. عراقيين ما لهم علاقة بحياتنا الشخصية حبيبتي، ما لهم علاقة بحياتنا الشخصية. عيني لعد من يجون الناس تخرب وهاي عادي، ها، بس من يجون يردون يصرحون لا يا هو اللي يصيرون يخرب. ممنوع التدخل. يا اللي يخرب غير ذن صديقاتك، ها؟ تعرفهم. منو اللي يخرب؟ ذن اللي تعرفهم يقرن كل براسك زين. ويقرن بعقلك. تعرفهم، okay؟ منو اللي طيح حظك وخرب مو حياتك غير؟ صديقاتي. لا صديقاتك من الصبح لليل يقرن اسمعني، براسك، محمد، حساباتك أنا كلها عندي وانا اللي اقرب الرسائل عفت واقرب المحادثات. صديقاتي على مودك. وغصبا ما عفت عليك، صديقاتي على غصبا مودك. ما عليك أجلت تعوفيني. سنة. okay؟ أجلت سنة. غصبا ما okay؟ عليك تعوفيني. أنا ما قلت شيء، ما قلت شيء، اعوفهم بس انت ما تسوي بيه والله. كافي. حرام عليك. كافي. والله. كافي بابا سد المايك، خرب من العالم، فضحتينا بنت الاوادم، فضحتينا لك، خرب انه. ليش شو تسوي لي؟ شنو اللي سويته؟ غير جاي اقول لك انتظريني، اذا اخرج هسه ينقصنا 40 نقطة، واذا نقصني ورب الكعبة ما تلومين الا نفسك. محمد ورب يعني الكعبة. 40 نقطة أهم؟ اي اهم، اي اهم، صم حلقك كافي. يعني تقولها. اي كافي، اي اهم، اقولها اي. تعطوطة طفلة كافي، انشبوا وسكتي. تشبيك. بابا كافي كافي سكتي. فهمني ايش صار بعقلك؟ ايش صار؟ قروا براسك؟ ها؟ قرأوا براسي؟ والله ما حد يقرا براس الثاني هم غيرك انت نفسهم. وصديقاتك. يا اما نفسهم. صديقاتي اني مو عارفه صديقاتي على مودك. وغصبا ما شو عليك قصدي؟ شنو يعني صفتي بس مثلاً؟ وحده. تعايريني بين مثلا؟ مسوي علي فضل؟ مسوي علي ما فضل؟ عايرك بيهن حبيبي، كافي، أنت صم حلقك. حبيبي إيه، وحياتي هذني عفوا، ورجلي المستقبلي وأنا ذني أحبك بالبداية كانوا زين، يشتغلون، بس هسه فهمني. قامن ما يشتغلون. يعني شنو انت ما تحبني؟ بس فهمني فهمني حتى افتهم، حتى اعرف حدودي. حبيبتي بعدين نسولف بهذا الموضوع، كافي خلينا نلعب. لا مو بعدين. كافي لا، خلينا لازم نلعب. تحكي هسه. جاي اقول لك كافي، لا، طيرت لازم الواهس تحكي كله. هسه. كافي خلينا يعني نلعب. شنو؟ يعني شنو تجيني للبيت؟ تعال تعال، اني يعني شنو انا مستعده اضحي حتى بعمري على مودك، وانت هيك تقول ها؟ ويهمك 40 نقطة، يعني اهم شيء اني لو ال 40 نقطة، لو تقييمك، لو شنو؟ ها؟ لا تربطين هاي السوالف الطايح حظها بامور ما لها علاقة. لا إلها علاقة، لأن أنت هسه قلت بحلقك. ال 40 نقطة اهم مني، اهم مني. يلا احكي محمد، انت تحبني؟ ما عندي شيء. فهمني يلا، انا اريد افهم. ماكو لا داعي لازم تسألين افتهم، هذا السؤال. فهمني. يعني انت تحبني، تعال تزوجني، ليش هيجي؟ ليش؟ حرام عليك، واني احبك. اي صحيح. شنو اي صحيح؟ اي دا احكي صحيح. وياك جاوبني، شنو اي صحيح؟ تقشمر علي. كافي، خلينا نلعب، كافي. حاكيني محمد. كافي، خلينا حاكيني. نلعب، كافي. جاوبني. كافي، خلينا جاوبني. نلعب. قلت لك جاوبني، انا اريد هسه كافي. حل. تركضين وراي حتى كأنك افتهم فزاعة. حتى كافي. افتهم حدودي، حتى افتهم حدودي. صار لي أنت سنتين ونص تريدني ما أو عرفتي تريدني؟ حدودك؟ يعني انت مو تقول احبك ها واتقدم لك، تقول لي سفر مره، مره تقول لي باكر، مره تقول لي بعد اسبوع. ترى والله مليت مليت، يعني انا بنيه، حرام عليك هيك تسوي، والله حرام عليك. كافي بابا، كافي كافي كافي، سكتي كافي الخاطر الكعبة. فهمني بس فهمني، انت شو تريد مني؟ فهمني. كل شيء ما اريد منك. مو انا وراي اهل، وراي طب ليش اهلي. هم ما حرام تقولي لي عليك ليش هيك الخاطر تسوي. الكعبة؟ كافي سكتي. ليش؟ انا لا تحكي على اهلي. كافي ثم اهلي أهلي. خط احمر، افتهمت يا ولا ولد لا؟ خط احمر بهذا اخوك اللي 24 سكران، يا اول خط احمر اهلك، يا اول عندكم. يعني ولا ولد انا عمك اللي قضوا فتحت لك حياتهم كلهم قلبي. بالسجن. فتحت لك قلبي واحكي لي لك قلبك. يلا عنهم. كيف. هاي انت تفضحني. تحكي لي عنهم. تفضحني، ترى حرام عليك تفضحني. ما حد قال حضرة جناب تسولفي قدام العالم. يعني انت هيك تقبلها؟ يعني مستقبلا مرتك وهيك تفضحني؟ طب يا مستقبلا مرتك هيك عندك أنت عادي؟ ما تسكتين تصمين حلقك؟ مستقبلا شنو؟ مرتك. شنو يعني شنو؟ ما افتهمت، يعني شنو؟ يعني وين ناوي توصل مثلا؟ كافي، ما ناوي اوصل شيء، الله كريم، ما حد يعرف القسمة الطامة. لا فهمني فهمني. كافي شنو؟ مريم. شنو ما ناوي؟ شنو قسمه؟ كافي. محمد. كافي. فهمني. الكعبة يا متقلب الله. الاراء، باكر، البارحه تقول لي باكر مدري شنو، اليوم تقول لي يا زواج يا شنو. شنو محمد، تلعب علي انت؟ فهمني فهمني. لا حول ولا قوة الا بالله. فهمني يلا، انا اريد افتهم، فهمني. كافي بابا. فهمني. كافي. سنتين كافي. ما افتهمت، اريد افتهم بهاي الدقيقتين. تفتهمين بهاي فهمني محمد، الدقيقتين فهمني، وهذا حرام عقلك عليك. المحجر تفتهمين بس مني؟ فهمني يعني. كافي كافي، خبصتيني. تكون عليك. ايش ما حكيتي وبكي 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 وبكي، كافي. حرام عليكم. عابت الطفلة الزعطوطة، ابو انت مو صج الصجان المطي. اذاني. قاعد اللصم اللصم. اذاني. كافي. صرت طفلة. بابا فضحتينا من العالم، راح صمي حلقك، كافي. ما اسكت. كافي، صمي ما حلقك. اسكت. خرب. okay، وراح ابقى اداعي وراح ابقى وراك. والله بطرانة تبقين وما وراك. حد توصل، okay، ما حد توصل لك. خب ما okay. تتشبين. فهمت لو ما لا؟ حد توصل لك، مو واذا كيفك لو الموضوع. لو الله كريم، شوف ايش راح يصير. يصير. دش علي اخويا هذا ابو 24 مو 24 ها؟ ساعة شعر سكران. أخويا مو؟ روح شوف بيعملها نايم إيه. هسه بيا زبالة ابو لو حرام عليك، ايش خاب تحكي على باعي باعي. اخواني؟ باعي، خلي اقول لك لا اياها. تحكي على اخواني. خاب هم لو بيهم خير كان ما اجوا. خليني ساكت، مو اكو سوالف ما اريدها تطلع، اكو سوالف ما اريدها تطلع. لا احكي احكي احكي، لا احكي احكي احكي. سكارة يلا. دايحين أنت 24 انت ساعة. فضحت كل شيء، حرام عليك. شوفي. ايش تحكي؟ ترى والله حرام. حرام عليه شنو؟ ولو ما يعني انا لو ما انا حكيت. كان اسوي بالزبايل مقتول عيني. ست مريم. يعني هيك البنية من تثق ومن تحب واحد هيك يفضحها؟ ها؟ تثق هيك؟ وتحب واحد. بأبسط الأشياء هيك، يعني هيك تهون، ها هاي يعني ها هي فيها كافي كل سمح شيء حلقك، كافي لمجرد خلينا وصلنا كافي لنقطة خلينا نلعب. النهاية والحلال. كافي خلينا نلعب، لا تسوي هي هيك البرنامج نهاية الصدمة. محمد؟ وحضرة جنابك ضايجة مات رقم 3، ارتاحيتي؟ Form up on me. ما ارتاحيت، يلا فهمني، شنو الحكي محمد؟ فهمني فهمني فهمني. هذا. محمد لا تخليني هيك، محمد لا تخليني هيك. بابا سكتي. رد كافي. علي. محمد حرام عليك محمد. كافي سكتي. فهمني محمد. بابا كافي، راح كافي سكتي، هسه غير واحد جاي يلعب. محمد محمد، هسه يعني اللعبة هم مني؟ حرام عليك، والله حرام عليك، إيش بيك؟ انت شو تريد الخاطر الكعبة؟ لا تدق horn، دق، روح. بيك؟ روح. محمد ايش بيك؟ تغيرت، انت متغير، ايش بيك؟ ورا تصرفاتك الطايح حظها يومية، وشوف انت جاي تخطبني انا باخي وحدي وجون الف واحد، جوك الف واحد، خاب خايسه معفنه، يعني يا يوصل لبيتكم وانتم هذا الاجرب، خاب هو لو ما انا اكو واحد يقلبك. ليش؟ دي سكتي، كافي سكتي. ليش محمد؟ سكتي. ليش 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 ايش تسوي؟ ليش؟ قال الامام علي: لو كان الفقر رجلا لقتلته. يعني شنو تعايرني مثلا؟ شيرازي لا، صارت أحكي براسي تعايرني هسه. مثلاً. كافي سكتي. لا، مو شيراز، بس هاي الصراحه. انت بخير؟ صراحة. احكي الصراحه، يلا حاجيني، جاوبني. احكي الصراحه. تتهرب؟ احكي الصراحه، عادي. يلا انت ماكو مو أي زين، okay. مشكلة. انت ولد عمك 24 ساعة بالسجون واخوك 24 ساعة سكران. location. ولو ما انا كان هسه اخوك الله اللي يعلم بيا زبالة مشمور. تتذكرين ب 12 ونص محمد، بالليل من يعني خابرتيني تلطمين؟ تتعايرني؟ أيوة، محمد. أبوك ما يدخل تعايرني؟ البيت. تعايرني؟ اعايرك. تعايرني؟ لا، بس فهمني. إيه، كافي ليش؟ سكتي. ليش؟ يعني انا حبيتك وصنتك صنتيني ما وقفت حصان وياك ناني. بأشد ليش؟ الأشياء. لا اسمي ما حصان ناني. حيلي والله حيل، عساك بالحقيقة قلت يعني وخلصاني من يمك. ليش هيجي محمد؟ ليش؟ كافي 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 لطم، كافي الخاطر الله. مو والله العظيم الموضوع قام حتى ما يأثر. الموضوع قام حتى ما يأثر. قبل واحد يضوج وينقهر وينكسر خاطره. كافي، 24 ساعة ايش تحكي وياها؟ ظلت تبكي. كافي. ليش؟ ما فكت ليش حلقها محمد؟ وقالت ليش؟ زواج يعني ترى كل والزواج وتعالي كل بنية يا يعني كل بنية تريد هيك كل بنية. يعني لا شلون؟ لا. ليش؟ كل ليش؟ بنية. ليش محمد؟ ليش؟ بس فهمني، يعني انت وين تريد توصل؟ بس فهمني، والله تعبت والله. انت محمد، محمد، هي لو ما تحبك ليش كان ما تسوي؟ تحبك. صديقي العزيز، فدوى اروح لك، لا تتدخل بموضوع ما يخصك. لا يتدخل، لان هو عراقي ويتدخل. كافي سكتي. لا يتدخل، يتدخل، يحكي. من بدا يحكي. ال game، من دخلنا ال game محمد ومحمد. والله. كل شيء ما افتهمت. حاكيها انت؟ لا، لا. حاكينا انا؟ يعني طيب انقارت انا محمد، يعني انت ليش هيك تسوي؟ ليش؟ ليش؟ مو حرام عليك؟ هاي يضحكون كعبة. علينا العالم. محمد. يضحكون عليك؟ ما جبت- يضحكون علي، انت مضحكه، ظالين يضحكون علي، كان ايش اللي علاقه؟ محمد، ليش هيك؟ ليش؟ محمد. ليش هيك تسوي محمد؟ مو حرام عليك؟ والله حرام عليك محمد. الله لا يوفقك يا محمد يعني. بيك الله لا لا تخليني يوفقك. اسب، شو لك علاقه هسه؟ شنو الله لا يوفقك؟ لا. كافي لا صم تغلط حلقك. عليه. انت تنشبه شوف وسكتي. هسه شوف ايش سويت هو- بالعالم؟ كافي ليش؟ سكتي. يعني انا جاي ادافع لك فوقاها؟ ما اريد ايش ليش تدافعين هيك تسوي لك. بيتي؟ وين تلقى نفس مريومة هيك تحبك؟ هاك خذها، الله ما محمد. ادري، يعني بعد شو يريد شي؟ يعني في شيء كان عندك عبد هيك؟ كافي. طبعا عندي. هسه انا يا ريت واحد يحبني هيك. اي والله انا حبتنا 5 سنوات وعافت. حبيتك 5 سنوات وعافتك. اي والله. مضحكه وظل تضحك. دعبلتني. يعني شوف، اسمع اسمع محمد، 5 سنوات وعافتي كانت، واني ها واني من اول سنه ضحيت بصديقاتي وقفت قدام الكل، ها، وانت هسه تحكي لا. هذا الزمن الصديق ما يتعوض، ما يتعوض بألف حبيب. افتهمت؟ اي، بس انا ما عرفت اختار عدل. يلا روحي لهم، خلينا نفوت. هسه انت عصبي، بس فهمني محمد. كافي اللصمه، كافي. هو وينك صديق؟ تجبرين انت شوية. عادي ما يخالف، اتحملك وبس ارجع. كافي كافي، تجي تسوي المشكله تحرق حرق. هسه ما عندك غيره، انا انت ترسم حلقك، ما اريد الغيره مالتك تطلع هنا. يعني انت هسه شنو تضحك علي؟ بس فهمني بس. اي اضحك عليك. انطيني حل. على يعني هاي بينت حقيقتك؟ ما ادري يعني وين ناوي توصل، بس فهمني. مريم مريم، يعني انت هسه اللي ببالك شنو؟ ما يحبني. كافي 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 سكت. لو يحبني كان كافي، قاموا يرمون وحق خرب وين ذامتك. لا ما تعرفينه، ما تعرفينه، يحبك. احبك، اموت عليك، اموت على ربك. انا ما اريدك لا تحبني ولا شيء، اريدك تتقدم لي بالحلال. الله كريم. محمد، تقدم لي بالحلال، افتح مايك. طيب يا حلال، كافي سكتي، قدم لي بالحلال. ليش محمد ليش؟ كافي خلينا نلعب، كافي سكتي. يعني اكو احلى من الحلال؟ ليش؟ اكو احلى من الحلال؟ مو انا تعبت، قلبي تعب والله، تعبت راسي تعب، تعبت والله، حرام عليك. والتزوج. هاي حقيقتك مو؟ هاي حقيقتك محمد. هاي حقيقتي، يلا. هاي حقيقتك. أربعة حقك كافي. تعبتني تعبتني. كافي صم حقك. ارجع من ال game وانتظرينا بس اخلص اتصل عليك. خايف، وين لقيت هاي القلاوة؟ انا على رب ال game نطلع من ال game. انت شو لك علاقة؟ تكذب علي؟ نطلع من ال game، ما فهمنا من ال game. محمد محمد نريد نطلع من ال game. لك خله كمبر هنا، أنا الكانكر باقي لي عليه 40 نقطة ما اريد. يعني هيك الكونكر اهم مني؟ والله الكونكر. وهاي يعني وخلي اني زين، اني زين، احنا مو مثلي. ما ارجع لها. ليش قاعد تزعلني ليش؟ العب والله. والله حرام عليك، تعبت انا، اعصابي تعبت. ابو اساس بالموت. تعبت انا والله، تعبت تعبت. موتي، انا تعبت. وحق ربك. قاعد انا شو تقول يا علي؟ هذا اللي سنتين جاي. ونص اني متحملته رقم وساكته. ثلاثة. حق ربك. أنا من السوالف هاي تعبت. يومية على هاي الحطة، وانت تخيل انا الصاير بيه يومية. وشنو عليها؟ مو حقي، انا ادري ليش قاعد ليش لا تضحك تعوفه علي؟ لو ليش؟ شو اسمه. عوف الله محمد بالضبط عليه. يعني ليش انا، ليش محمد، ليش يعني ليش بشر ما سويت احب فيني؟ يعني ليش اضحك عليه؟ حكى لي لين هو ليش يسوي. خليتني اتعلق بيك؟ ليش فهمني. ليش محمد ليش هيك؟ فهمني يلا فهمني، انت وين ناوي توصل؟ فهمني. مريم كافي خرجي من فهمني انا ال game، تعبت. اخلص الخرا واخابر ما عليك. أخرج من كافي ال game. سكتي بابا، سكتي تخابر كافي. علي هم تتهرب، لا تتهرب كالعادة. كالعادة ادق عليك مشغول. اروح لك للفيس ماكو، مرة تعطيني block، مرة على كيفك تشيل ال block، واني من مرة اعطيك أعطيك- block اصير بليس. اي طبعا. إبليس. حبك طيحه تعطيني block شنو؟ لعداني انا شنو، انا ليش تعطيني block لعداني؟ انا لا احكي لان انا فقيرة هيجي، لان انا فقيرة. ها؟ انت نفس هي ام الشهيد ما بكت نفسها. الف رحمه على والديك. تبكي وتعالي ساعة. تضحكون علي. طب كافي صرنا حلقي سويت. حرام عليكم. زين انت هيك يعني هيك اني ما اهمك هاي، يعني تخليهم يضحكون ويحجون. والله ما قايل لهم يضحكون، والله ما ما قايل. صار لي ساعة الطمان وابكي حتى يضحكون. والله صار له ساعة قلت سكتي بعدين. والله صار له ساعة اقولها اللصمي وهي هسه جايين يضحكون هسه علي عراقيين. يعني لا والله حط شو اسمه والله اللطم وياك. شلون وين يا الكعبة؟ انا كنت خلي كتم، والله خلي كتم شنو. انا اعرف شلون اتفاهم وياكم. اي عافية حبابة. إيه. انا اعرف شلون امك اعرفها. ها امك شنو يعني موجودة؟ اي شو إيه. تبي تسوي؟ اي okay، انا اعرف شو اسوي. شنو نسيتي لو أعرف شو شنو؟ ترى التليفون متروس ترس. محمد ظل هناك، لا تجي على العراق، ظل هناك ظل. على مود ايش؟ أبد لا أظل هناك؟ تجي. وحق ربك ما تخوف. سوانا. تريد تسوي؟ زين انت مو قبل شوية من بدا ال game من حكينا قلت اني ارجع. اي ارجع الله كريم. شنو هسه غيرت رايك؟ اي شنو؟ كافي هيك بكيف انا يوم ارجع يوم فهمني، لا فهمني. كافي صم حلقي. لا باقي فهمني. 7. شنو يوم ترجع يوم ما ترجع؟ شنو انا ما اضحكي؟ اي مضحكة كافي. ترى ما يصير هيك، حرام لا عليك. يصير كل شيء يصير. حرام عليك يعني. يصير. ما يصير هيك بالحسين. زين انت ما يخالف، يلا انا انتظرك، انت مو مسافر واحترمك وما إيه. يخالف. ايه. ايش وقت ترجع؟ فهمني حتى اني بعد الله ما كريم. الح شو السنة؟ ما بالعيد يرجع، بالعيد يرجع. بالعيد وجخط. بالعيد. شنو تقشمر علي؟ شنو بالبداية تقول سنة هسه شنو هو غير يقول لك كافي، بالعيد، كافي. يقول له بالعيد. كافي مو راح استغفر الله. صار لي الساعة كافي صم حلقك. فهمني. انا بنيه، انا الح، انا فضوليه، انا اريد نهاية، اريد حل. تريدين حل؟ هاي. اريد حل اي. طلع من فهمني. ال game وخلصينا فهمني، من لا هاي تقشمر علي. الخرا لا ما اليومية اطلع من يعني. ال game، ما اطلع من ال game، ما اطلع. كافي ال game طلع ما من اطلع ال game. منه. سيارة قدامي. ما اطلع من ال game. سيارة. ما مسكت يا معود. الليزر شيء عينك ترى. طلع من ال game وهاي النهاية، الله يوفقك وفرصة سعيدة. خوش بنية حبابة. محمد شنو فرصة سعيدة؟ شنو خوش بنية؟ يابا كاف الخاطر الكعبة. انا ما اريد السعادة اذا مو وياك، ما اريد انا على ابو السعادة اذا السعادة مو وياك، اللي انا ما تجي وياي. اريد. انا واحد كلب ابن اوادم ما وراي لا قاعد سعادة وقاضيها اضحك عليك وروحي احضريني ليش روحي قاعد- لامي شو ليش تريدين نسوي نسوي. ليش هيك ليش؟ راح هذا ليش وين خليتني يجي؟ اتعلق راح فيك؟ يجعسونا دوران والكعبة. عليك. لا والله دول يمكن بيناتهم لو جماعة بين. والله ذاك تلوني. كل دول اللي بالبيت كلهم مسيطر عليهم. لا جو. صادق. الكعبة ارتاحيتي؟ فختي هسه فختي؟ ارتاحيتي؟ ايه ارتاحيتي اي. يعني هيش ال game اهم مني؟ كافر لا اسمه كافر صم حلقك. يلا هسه انا اريدك تفهمني، يلا اطلع من ال game، يلا هاي ال game وخلاص، يلا فهمني. الو انتم وين شردتوا؟ شبابنا الطيبة سامعيني؟ شبابنا الطيبة كانوا وياكم اليوتيوبر شراسه. محمد. كانوا وياكم حبيبي اليوتيوبر الشرف. شراسه. رسالة نحب نوجهها لان اكو هواي جدا هواي حالات مشابهه، اكو هواي كلش يعني شباب يضحكون على بنات والبنات مصدقات، فنحب نوجه هاي الرسالة بانه انت قبل لا تدخلين بعلاقة ويا اي شخص كان، سواء قرايب سواء بعيد، الشخص اللي راسلك، الشخص اللي تسولفين وياه هواي، حاولي تتاكدين من يمه بانه هو ابن حلال، هو راح يصونك، هو كذا، ايا كان، اذا كان موضوع صداقه، اذا كان موضوع حب، اذا كان كذا. حبينا نعتذر منكم اذا حمودي. حبيبي يا قلبي. ترى بقى انا دريت في مقلب، ما تشوفني بعدين قمت اضحك من البدايه. انا اخويا قلت له مو والله صدق. عرفتها من البداية. الله شاهد اخويا راسي. هي مو هي صديقي هي الغاية مو بانه المقلب يمشي عليكم او لا، هي الغاية مجرد مشهد تمثيلي بسيط، نقدر لربما نعالج نوصل رسالة من يم حاله بسيطة او نوصل رساله، لان صراحة اكو هواي كلش هواي، خصوصا عندنا يعني بالعراق حاليا بوقتنا كل بنيه صار عندها تليفون، كل بنيه صار عندها انترنت، تلقى البنية تتراسل وتحكي، فاهلها ما يدرون، هي بانيه شي براسها والبشر المقابلها. اكو هواي مع احترامي لكم، اكو هواي كلش هواي ولد حرام، يعني يردون بس يضحكون، يردون بس حبيبي والله. على العموم لهنا وصلنا لنهاية المقطع حبايب. اذا عجبكم هذا المقطع فلا تنسون خلونا like وتشتركون بالقناه، وانتظرونا باكر الساعة 1 الظهر بمقطع جديد، وفي امان الله.